Salut chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Bihad Mustafa. Inch'Allah, اليوم غادي نشوفوا واحد l'exercice très important في les suites, d'accord? Parmi les exercices اللي تيكون في الكونترول سواء بالنسبة للبروميير اني باك وحتى بالنسبة للثانية باكالوريا، d'accord؟ هادشي تيتحط في لي كونترول. دونك على بركة الله غادي نحاول نجاوب على الكيسيون الأولى. Donc عندنا la suite, voilà, هي فيني définir comme ça, U0 égale à moins 5, UN plus 1 égale à l'expression avec n appartient à 1, bien sûr. Montrer que, quel que soit n appartient à 1, UN différent moins 2. بزاف تلامت ما تعرفوش يتعاملوا مع هاد لا كيسيون. هنا نقدر نفكر في الريزونمون بار ابسورد، غير هو الريزونمون بار ابسورد. غادي نسيبوزي انه il existe واحد n appartient à 1 tel que UN égale moins 2. يعني غنمشي ندير لا نيغاسيون ديال هادشي. وإلا بغيت نطلق من UN égale moins 2 ما عنديش كي غادي ندير سورتو في لي دوني ما عنديش UN شنو تتساوي. دونك لابسورد هنا من الأحسن نتفادوه، داكوغ. دونك هنا نخدمو غير بالريزونمون بار ريكيرونس. دونك شنو غادي نجي ندير هنا؟ كيسيون 1 غنجي نكتب اون ريزون بار ريكيرونس، كنكتب واحد لا فراز اون ريزون بار ريكيرونس و تنبدا لينيسياليزاسيون pour n égale أصغر عنصر كاين في n راه هو 0 pour n égale à 0 on a غنحسب u0 ونشوفو différent moins 2 on a u0 d'après les données شحال تساوي c'est moins 5 et bien sûr moins 5 راه différent moins 2 donc u0 راه différent moins 2 ce qui est vrai bien sûr. غادي ندوزو لl'hérédité. هاد المرحلة هادي كنسموها l'hérédité ou bien l'hypothèse de récurrence. بالنسبة لهاد l'hérédité شنو تندير؟ كنفيكسي واحد n سواء n appartient à l'ensemble n يعني هاد l'ensemble اللي عطينا هنايا on suppose كنسيبوزي داكشي اللي عندي في لا كيسيون ان un diffère moins 2 كاين بعض التلاميذ شنو تيدير on suppose quel que soit تكتب هادي كامل نو الا كتبتي quel que soit n appartient à n هنا راه مشى لي كلشي راه تبدل لو سونس ديال الريزونمون. دونك اون سيبوز تنجي نكتب سولمون هادشي اللي كاين عندنا هنايا UN diffère moins 2 et on montre que UN plus 1 différent moins 2. دونك شنو نقدر ندير هنا باش نجاوب على هاد باش نديمونطري هادي باش نبين ان هادي ديفيرون موان 2 يمكن ليا نبين ان لا ديفيرونس ديفيرون دو زيرو لا ديفيرونس ديال هاد جوج ديفيرون دو زيرو. دابا الا مثلا بينت ان ا موان بي ديفيرون دو زيرو هذا تعني ان ا راه ديفيرون دو بي ولا لا. اما الا بينا ان لا ديفيرونس كيساوي زيرو بمعنى ا راه تساوي بي. دونك انا بغيت نبين ا ديفيرون دو بي دونك نمشي يمكن ليا نبين لا ديفيرونس ديفيرون دو زيرو غنمشي نحسب لا ديفيرونس UN plus 1 moins 2 شتولي هي UN plus 1 plus 2 UN plus 1 يمكن لينا نعوضوها هي شنو هي moins 7 UN moins 8 sur quoi 2 UN plus 1 moins 2 c'est plus 2 نديرو توحيد المقام غتولي عندنا المقام واحد هو 2 UN plus 1 غتبقى عندي 7 هادي اللي ضربنا في 1 هنا راه بحال عندنا 2 sur 1 دونك غادي غتبقى moins 7 UN moins 8 plus 2 multiplié par l'expression. On dirait arroise 2UN plus 1. Très bien. Par la suite, ça veut dire 2UN plus 1. D'accord. Au fort, on a moins 7UN, moins 8. Notre développement, tous les plus 4UN, plus 2. Tous les 2UN plus 1. On a moins 7UN plus 4UN, il y a moins 3UN. Moins 8 plus 2, c'est plus, ou bien moins 6. D'accord? C'est bon. Par la suite, je fais quoi? On a 2UN plus 1. Au fort, on va factoriser moins 3. L'un des UN plus 2. Voilà. Donc, هنا شنو عندي هنايا؟ خاص نبين ان هادشي كامل ديفيرون دو زيرو. المقام بيان سور خاصو يكون ديفيرون دو زيرو. داكوغ. دونك واحد الكسر بغيت نبينو ديفيرون دو زيرو خاص يبان ليا هاد النيميراتور ديفيرون دو زيرو. غنكتب هادشي راه ديفيرون دو زيرو نقول علاش كار موان 3 راه ديجا ديفيرون دو زيرو كار UN راه ديفيرون موان 2 d'après
d'après l'hypothèse de récurrence. Car UN, هنا نقدرو نكتبو d'après l'hypothèse de récurrence. نقدرو نكتبو en détail. حتى إلا كانت UN différent moins 2, ça veut dire أن UN moins 2 اللي هي UN plus 2 راه différent de 0. D'accord. car c'est-à-dire هيا نوضحها UN plus 2 راه différent de 0. Moins 3 راه déjà différent de 0, donc c'est fini. Donc شنو نقول donc UN plus 1 راه il est différent moins 2. Et d'après ولا نقدر نكتب conclusion d'après le principe de récurrence. كتب la phrase d'après le principe de récurrence on a وتنكتب هادشي كامل quel que soit n appartient UN différent moins 2. هادشي غديروه نتوما. داكوغ. انا اللي تيهمني هو الطريقه تعرفوا كيفاش تجاوب. نمشي لا كيسيون 2. on considère Vn tel que Vn كتساوي 1 على 2 plus UN. بغينا نبينو ان Vn est une suite arithmétique. فوالا هاد لا كيسيون تيقول لي بين واحد لا سويت اريثميتيك ديريكتومون كنمشي نحسب Vn بلس 1 موان Vn. وهاد الطريقه تنديروها حتى ملي تنبغيو نلقاو لا مونوتوني ديال شي سويت نعرفها واش كرواسون ولا ديكرواسون. راه تنمشي ندير Vn بلس 1 موان Vn. الا لقيت لا ديفيرونس بوزيتيف تنقول كرواسون، لقيتو نيجاتيف تنقول ديكرواسون. دونك تقريبا نفس الطريقه. اذا هنا Vn بلس 1 موان Vn خاصني نحسب هاد لا ديفيرونس ونلقى على فان واحد النومبر ريال دي انديبوندون على ان، يعني ما تكونش في الريزولتا ان مبقاش عندي ان تتبان عندي كوم ريزولتا. اون فوا نوصل لهاديك انه نلقى ان ريال صافي راه بينت راه الي اريثميتيك. وهذاك لو ريال اللي نلقى راه هو لا ريزون ديال هاد لا سويت. Vn بلس 1 نقدر نجبدها من هنا. دونك شنو غندير هنا؟ نمشي نعوض فين ما لقيت ان نعوضها ان بلس 1. دونك غتولي هاد ان بلس 1 كتساوي 1 على 2 بلس ان بلس 1. دونك هاهي 1 على 2 بلس ان بلس 1. تري بيان. موان Vn. و Vn نعوضها غير بهادي 1 على 2 زايد ان. تري بيان. هاد 2 زايد ان بلس 1 تيبان لي بحال خدمتها في شي بلاصه. نتاكد. راه هي هادي في الحقيقة. هادي راه هي ان بلس 1 بلس 2 كنا لقينا شحال تتساوي هاد الريزولتا. دونك نقدر نجي ديريكتومون هادي نكتبها هي هادي، لأن ان بلس 1 بلس 2 موان 2 راه هو ان بلس 1 بلس 2. وهنا 2 بلس 1 بلس 1 راه هي ان بلس 1 بلس 2 الجمع راه تبادل. دونك نقدر هنا باش منضيعش وقت شنو نجي ندير؟ هداكشي اللي خرج ليا هنا في هاد لا كيسيون. هادي راه هي ان بلس 1 بلس 2. نجي ديريكتومون نعوض غير بهادشي. شنو غنجي نكتب؟ موان 3 فاكتور ان بلس 2 على 2 ان بلس 1. موان 3 فاكتور ان بلس 2 على 2 ان بلس 1. تأكدو؟ فوالا سي بون. هنا كنتفادى انا نبقى نعاود نفس لي زيتاب، نمشي نعاود ان بلس 1 بهادشي ونبقى نضيع في الوقت. كنتفادى هاد الامور هادي، وهادي ديما تتوقع. هادي الله يرضي عليكم ديما الا كان عندكم شي عدد بلس ولا موان ان بلس 1 راه ديجا كتكون خدمتيه في شي كيسيون. دونك رد البال. شي حاجه الا خدمتها في شي كيسيون وغنحتاجها من بعد ما تنبقاش نعاود لي ميم ايطاب، كنستعمل هذيك النتيجه ديال ديك الحاجه. هنا شنو غادي ندير؟ هنا واحد على هذا صافي واحد في لانفيرس ديال هذا. واحد اللي ضربنا في لانفيرس ديال هذا شنو تولي عندي؟ 2 ان بلس 1 على موان 3 فاكتور ان بلس 2 موان 1 على 2 بلس ان. غنديرو توحيد المقام. تيبان لي هذا بحال هذا راه بحال الميلتيب ديال هذا، يعني سيفي باش يولي عندي نفس المقام. هنا عندي واحد موان 3 نضرب هادي في موان 3 هنا وهنا. دونك شنو تولي عندي؟ 2 ان بلس 1 sur موان 3 فاكتور ان بلس 2 باش يولي عندي الميم دينوميناتور نضرب هنا في موان 3 تولي موان 3 فاكتور 2 بلس ان. واحد ضربها في موان 3 سي موان 3. غنحتفظو بهاد المقام
اللي هو moins 3 facteur un plus 2 فوق تولي 2 un plus 1 plus 3 et après شيولي عندي هنا moins 3 facteur un plus 2 والفوق شتولي عندي 2 un plus 4 un factorisé b 2 tous les 2 facteurs un plus 2 على moins 3 facteurs 1 plus 2 هذا غادي تمشي مع هادي يبقى ليا 2 sur moins 3 اللي هي moins 2 sur 3 هاد الريزولتا راه ابارتيان R دونك شنو نقول انا هاد لا سويت est une suite arithmétique de raison moins 2 sur 3 d'accord c'est bon donc Vn est une suite arithmétique أنا كتبتها باختصار نتوما تكتبوها en détail arithmétique de raison moins 2 sur 3 ça va être la question d'accord c'est bon غادي ندوزو la question B شنو قال لي في la question B donc في la question B قال لي Vn en fonction de n أنا يلاه لقيت donc ندير 2 B Vn en fonction de n أنا يلاه لقيت Vn est une suite arithmétique de raison moins 2 donc on a Vn est une suite arithmétique de raison moins 2 sur 3 خاصنا نقلبو على البروميير تايم et de première تايم اللي هو شنو هو يكون في زيرو كيساوي نجي نعوض هنا في هاد البلاصه في زيرو تساوي 1 على 2 بلس او زيرو 1 على 2 بلس او زيرو اللي هي 1 على 2 بلس او زيرو ديجا راه هي موان 5 هي موان 5 égale à 1 sur moins 3 c'est moins 1 sur 3 هذا الغيزون ديال هاد لا سويت هو باردون البروميير تايم ديال هاد لا سويت دونك دابا نقدر نكتب في ان اون فونكسيون عندنا قاعده ندير في ان يتساوي بروميير تايم بلس هذا ناقص هذا لانديس موان هاد لانديس ان موان 0 فوا الغيزون اللي هو موان 1 sur 3 et on remplace pardon raison c'est moins 2 sur 3 بعد بروميير تايم نعوضو في 0 c'est moins 1 sur 3 هي فين هي بلس هنا ان موان 0 سي ان et ان في موان 2 sur 3 راه نقدر نكتبها هي موان 2 ان sur 3 كوم سا هاد ليكريتور نقدروا نخلوها بحال نقدروا نجيو نكتبوها باختصار بهذا الشكل هذا في ان كتساوي نديرو نحتفظوا بنفس المقام ندير موان 1 موان 2 اي فوالا حنا سالينا داكوغ غادي نمشيو ل او ان اون فونكسيون دو ان او ان اون فونكسيون دو ان هنا ملي تكون عندنا واحد ديما تيعطونا في ليكزارسيس دو سويت واحد لا سويت تكون جيومتريك ولا اريثميتيك وواحده اخرى تكون ني جيومتريك ني اريثميتيك بحال ليكزامبل هنا فان ديجا بينا اريثميتيك يو ان ما تكون لا اريثميتيك لا جيومتريك في الغالب هادشي تيتعطى هاد لا سويت هاد يو ان باش نكتبها اون فونكسيون دو ان كنمشي نقلب على الغولاسيون ديالها مع لا سويت اللي تتكون اما جيومتريك ولا اريثميتيك في ليكزارسيس هنا عندنا دو سويت في ان او ان دونك نقلب الغولاسيون بين يو ان و في ان هي هادي غولاسيون تضرب ديال او ان في ان راه هي هادي دونك شنو تنجي نكتب اون في ان شكون تساوي 1 على 2 بلس او ان داكوغ من بعد هنا نحاول هنا عندي في ان اون فونكسيون دو ان هنا نحاول نكتب او ان اون فونكسيون دو ان كاين بزاف طرق باش تكتبوا تقدر تضرب هادي في هادي واحد في واحد تبقى على فان تلقى او ان وكاين واحد الطريقه بعض المرات نقدروا نديروها هذه نذكركم بها ملي تكون عندنا ا على بي كتساوي سي على دي راه لا شونجينا لي بلاص ديال ا و دي طلعنا الفوق وهبطنا هنا هاد ليغاليتي تتبقى صحيحه دو ميم فاصون بالنسبه لبي و سي الا هبطنا السي هنا في بلاصه بي و بي طلعنا هنا تتبقى هاد ليغاليتي صحيحه هادو من القواعد اللي شفتهم في البروبورسيوناليتي يعني في الاعداد دونك شنو نقدر ندير هنايا نقدر نشد هادي نطلعها الفوق وهادي نهبطها نشد هنا عندي 2 بلس او ان كتساوي 1 على في ان et après 2 نحاول نرجع لاخرى تولي عندي او ان ايكال كوا 1 على في ان بلس 2 et après نعوض في ان راه ديجا عندنا هي فين هي c'est 1 sur moins 1 moins 2n sur 3 plus 2
ومن بعد واحد في لانفيرس ديال هذا تولي هي 3 sur moins 1 moins 2n plus 2. نقدروا هنا نفاكتور واحد الموان فاكتوريزيون نطلعوها الفوق. إلا خرجنا واحد الموان هنا درنا أقواس تولي موان 1 plus 2n وموان نطلعوها الفوق تولي كوم سا موان 3 sur 1 plus 2n plus 2. نقدروا هنا نديرو توحيد مقام، ما بغيتيش خليها غير كوم سا راه تعتبر صحيحة. داكوغ، شتي كاع نفترضو توقفنا هنا راه تعتبر صحيحة، في هاد البلاصة راه تعتبر داكشي صحيح. لو بلوز امبورطون موان دي زيتاب هادو صافي. فوالا وقفنا هنا ولا درنا توحيد مقام بجوج مصحاح. غادي نمشيو لكيسيون وحدة أخرى اللي هي سي مونطخي كو أنه لا فالور أبسولو ديال أو إن بلس دو راه صغار من 3 sur 1. مزيان، هادي كيسيون دو سي. أنا نقدرو نستغلو هاد أو إن اللي يلاه لقيت هنايا. فوالا دونك فوالا d'après question 2b, on a, voilà, d'après question 2b, on a U1 شحال لقينا قلنا تتساوي سي moins 3 sur 1 plus 2n moins 3 sur 1 plus 2n plus 2. حنا نحسبو لهاد لافار أبسولي U1 plus 2 كتساوي تولي هي moins 3 sur 1 plus 2n plus 2 plus 2 كتساوي moins 3 sur 1 plus 2n plus 4. نديرو توحيد المقام نشوفو سو كي سباس ابخي. تولي عندي 1 plus 2n هنا moins 3 plus 4 نضربو في 1 plus 2n. داكوغ، شنو تيساوي هادشي؟ على فان إلا درنا ديفلوبمون سامبليفيكاسيون يولي 1 plus 8n sur 1 plus 2n. فوالا خاصنا نبينو أن هادشي صغار من 3 sur n. نبينو صغار من 3 sur n. فوالا داكوغ. وصلنا لهاد الريزولتا هادي. دونك ابخي جو في كوا؟ انا تنبارطاجي معكم كلشي، يعني حتى لي ميثود دو ريفليكسيون كيفاش تنفكرو كلشي، يعني حتى لما استسقطش لينا هاد لابيس نستعملو طريقة اخرى. لا بليبار ديال لي فيديو ما تنكونش مجاوب على لي زيكزارسيس، يعني لا بليبار يعني كنحط ليكزارسيس تنخدمو معاكم. فوالا فوالا دونك U1 نتأكدو غير من U1 لربما نكونو درنا شي ايرور ولا شي حاجة. فوالا فين راه عندنا راه صحيحة ما فيهاش مشكل. سي بون فوالا فوالا الخطأ فين درنا. فوالا هنا U1 كتساوي 1 sur 20. 2 ملي حولتها للجهة الأخرى هنا خليني ندير موان 2. داكوغ، هنا كاين عندنا واحد ليغور، هنا موان 2 هنايا موان 2. داكوغ، دونك ديما نرد البال. فوالا خصني نصح راسي انا بعد الاول. سي بون دونك شنو غادي نديرو هنايا موان 2 هنا تكون موان 2 وبالتالي هادي غادي تمشي مع هادي تبقى لي غير هادي. يا بخي هادشي غادي نحيدو. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ غتولي عندي لا فالور ابسولي ديال هاد غتبقى غير لا فالور ابسولي ديال هادشي، وهاد لا فالور ابسولي ديال هاد الكاس نقدرو نفرقو على النيميراتور ديما تكون كوم سا. و لا فالور ابسولي ديال موان 3 راه هي 3 sur 1 plus 2n. وحتى لا فالور ديال 1 plus 2n راه سي نقدرو نحيدو لا فالور ابسولي. علاش؟ لأنو هادي راه هي بوزيتيف. 1 plus 2n راه بوزيتيف. نقدر نجوستيفي هنا نقول كار هاد 1 plus 2n راه بوزيتيف. دابا شنو خصني ندير؟ يسوفي نبين غير أن هادي راه صغار من 3 sur 1. اكزاكتومون خصني نمشي نبين أن 1 plus 2n إلا باش نبين
إلا باش نبين أن 3 sur 1 plus 2n صغر من 3 sur n، il suffit أنني نبين هادي راه صغر من هادي، أو باردون هادي راه كبر من هادي. داكوغ. دونك فوالا. إي أون أ غادي نمشي ندير 1 plus 2n. فوالا باش نبين هادي كبر من هادي نقدر ندير لا ديفيرونس. موان ان شنو تساوي؟ غتولي 1 بلس 1 كبر من 0، سيتادير 1 بلس دونك 1 بلس 2n غادي تكون كبر من ان. داكوغ. وإلا كانت 1 بلس 2n كبر من ان سافو دير لانفيرس لي هو 1 بلس 2n غادي يكون صغر من ان. و باغ لا سويت إلا ضربنا حتى هنا لانفيرس، إلا ضربنا في 3 وهنا في 3 تولي 3 sur 1 plus 2n راه صغر من 3 sur n. هادشي تنقلبو عليه حنايا. دونك هنايا إي أون أ دونك فوالا غادي نسمي هادي غولاسيون. فوالا داكوغ. نقدر هادي نسميها 1، نسمي هادي 2، 1 et 2. Ça donne quoi؟ هادي راه هي هادي، دونك ça veut dire أن لا فالور أبسولو ديال أو ان بلس 2 مالا هادي كتساوي هادي، وهادي بدورها بينا هنا راه صغر من هادي. داكوغ. دونك شنو نقدر ندير هنايا؟ نبين نقول أن هادي راه صغر من ستريكتومون 3 sur n. هنا ملي تيكون عندنا واحد لانترفال كوم انفيريور ستريكتومون راه نقدرو نكتبوه حتى لا بغينا نرجعو إيكال سي با غاف، ماشي بحال العكس. إلا كانت عندنا A inférieur strictement à B، ça implique que A il est inférieur ou égal à B، والعكس غير صحيح. داكوغ. العكس غير صحيح. دونك غادي نعقل عليها صافي. حنا جاوبنا على la question. Et voilà, c'est terminé pour cette séance, chers élèves. Merci infiniment à votre attention. Inch'Allah, في les autres vidéos اللي جايين غادي نشوف غادي نركز سورتو على واحد لا بارتي اللي تتعطى للثانية بكالوريا اللي تتكون فيها لا سويت عندها علاقة بالفونكسيون. داكوغ. Merci infiniment et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.